هيك انت بالغلط جبناهم 400 جنيه، فانا دافع مني قديش؟ 100، لانك انت اعطيني بس 300 صح؟ صح. بس 300، فانا دافع مني قديش؟ 400، انا دافع مني 100 جنيه. خلص ماشي، مو مشكلة. بس عم اقول لك، عم بذكرك بس انا دافع من جيبتي انا 100 جنيه بالغلط تبعوتك. ماشي سهل. سمعك غنية، تعال اسمع الغنية، نازلة جديدة الغنية. اسمع اسمع، ركز بكل كلمة عم يقولوها. جديدة؟ يا زلمة اسمك دمه، كل دم انت على فكرة. يا جماعة الخير، ديروا بالكم هالايام تدينوا حدا، لانه ما حدا بيستاهل، وخاصة القرايب واصحابكم، اصحابكم اهم شيء، قرايبينكم، اولاد خالكم، اولاد عمكم، يعني ديروا واخوك كمان، كمل كمل، واخوك قول لهم كمان اخوك، لا تدينوا لاخوك. منيح بالك مديني شايف يا زلمة. علي الحلال نشرته لعرضي. طيب ما عم ترجع لي نشرت عرضنا يا طيب زلمة، كلها 100 جنيه شو صار لها؟ حنرجع لك يا زلمة، قسما بالله ما اسميك دم. طيب يا زلمة طلع على مين ما عم ترجع لي؟ والله ما بتعاشر. والله يا جماعة الخير، هالايام قرشك خليه بجيبك ولا تدين حدا، يعني انا زلمة انصب علي كثير. خذ خذ، انا زلمة ما بفهم، ساعة اللي بعتك تجيب لي اغراض. انا زلمة من هون رايح، اذا ما بعدك بتجيب لي يا زلمة اغراض، معك. انت يا زلمة ان شاء الله اطلع من حياتي، اطلع من حياتي. فضحتني يا زلمة. الطريقة الصحيحة حتى ترجع مصرياتك بسرعة.